Mais, donc en fait, Lyon, en fait, on va travailler sur quelque chose de sympa. Donc, et ça s'appelle Samba. Donc, هات نحط الأمور في إطارها si vous voulez. Hein. Ben, en fait, l'idée متاعي هو أن كما قلت لكم المرة اللي فاتت في ال TP اللي تعداو نعمل ان جور دو بويلدينغ نعمل في كونستركسيون من الباز وحنا نبداو طالعين بشويه بشويه ودونك في الاخر معناها on veut construire quelque chose de solide et de tenable sur Linux. بدينا بالطبيعه بالبارتي هارد la partie physique طلعنا شويه دونك شويه توا في لي بارتي لوجيك ودونك شنو نقعدو توا ديما بارتي ابليكاتيف لوجيك شنو نقعدو ديما الفوق اوكي دونك اذا كان نذكروا رواحنا اش قرينا دونك دون لي تي بي بريسيدون دونك قرينا لا شوز سويفونت ينجم عندي دونك بليزيور ديسك دور اوكي دونك هذوما ce sont des disques durs ok par exemple 500 gigas octets, 500 gigaoctets, 500 gigaoctets, 500 gigaoctets, etc. Ok. Donc ce qu'on peut faire par exemple, Najmo avec ça. Ok. Donc Najmo avec ça. Ok. On peut monter donc ce qu'on appelle par exemple avec tiens نعملو RAID 5 par exemple on l'a jamais testé ça نعملو RAID 5 ok donc يطلع لنا volume /dev /md5 par exemple سمينا md5 وهذوما ce sont les disques durs نتاعنا ok alors des disques durs ولا des fichiers ردينا des disques durs c'est pareil hein. Donc /dev sdb /dev sdc sde sdf etc etc ودونك قلنا هذوما en fait كيما الدي والسي الدي والاو والاف في الويندوز اوكي دونك هذا سي ليكيفالون تاع دي par exemple على ويندوز لا يمثل donc et en fait لهنا en fait نجمو en fait avec un RAID 5 نطلعو donc un disque لهنا نطلعو un seul disque باهي قداش التايم نتاعو الديسك هذا شكون يقول لي قداش التايم نتاعو لا هو الصوت تاع لي ديسك اللي تاخذو نورمالمون لا قداش التايم نتاعو مش قلنا ان فيت احنا نمشيو يمشي باللي بلوك دونك يخدم على فوا بستريبينغ اللي هو الريد زيرو دونك لهنا هيك ياخذ لي بلوك لهنا ا بي سي اكسيتيرا وهذه باش يعملها بلوك دو باريتي صحيح ولا لا وقلنا لهنا كيف باش ياخذ بلوك دو باريتي على نعملوها بلون اخر دونك هذه بلوك دو باريتي هنا بلوك دو باريتي دونك هنا بلوك دو باريتي هنا بلوك دو باريتي لو كان نحسبهم الكل شنو نلقاو اللي فينالمون خذا ديسك كامل عملوا بلوك دو باريتي 1500 فوالا دونك اون برانسيب صحيح خذي بلوك كامل فيه بلوك دو باريتي دونك البلوك هذا يتنحى دونك لهنا التاي نتاعو باش تكون 1500 جيجا اوكتي داتا نحكيو على الداتا علاش خاطر لي بلوك هذوما كي تجي تحسبهم من كل حكايه تلقى بلوك كامل ديسك كامل نحاه en tant que bloc de parité donc الديسك هذا ما يتحسبش donc التاي غيال هي 1500 جيجا اوكتي اوكي طيب من بعد شو عملنا en fait imaginons اللي عندي ريد اخر par exemple je sais pas ينجم يكون عندي ريد ينجم يكون عندي un autre disque
hein. ينجم يكون عندي un autre disque ولا RAID par exemple un RAID 1 par exemple j'ai هو بيدو جاي par exemple من association تاع deux disques. ok donc là en fait قلنا ce qu'on peut faire. donc là نعملو ال pv create نخدمو بال LVM. اوكي ونعملو ال VG create. donc ولا عندنا volume group donc هذا رديناه volume group سميناه VG1. ودونك من بعد ال VG1 donc ولا عندنا حاجة كمان هيك من هنا هيك ناخذ شو سميناهم هذوما volume logique. voilà donc des logical volume. logical volume alors هما les volumes logiques اللي في النيفو هذا LV2 LV3 etc. في النيفو هذا donc في النيفو هذا donc qu'est-ce qu'on va faire donc là en fait on va à ce niveau là formater puis qu'est-ce qu'on va faire monter. voilà donc formater puis on va monter. ok donc وصلنا لهنا هيك في ال TP précédent تاعنا donc قرينا على الريد وقرينا على الفي. اوكي دونك هذا ملخص نتاع الريد والفي. باهي اليوم en fait ce qu'on va faire on va travailler là donc à ce niveau là. donc قرينا احنا اللي l'LV 3 نجم نفرمتو en EXT4 ونمونتيه على ريبرتوار ونخدم عليه. ودونك l'approvisionnement نتاعو يصير من هنا. اذا كان هنا عندي par exemple هنا عندي 1 تيرا اوكتي دونك عندي 1 تيرا اوكتي بلس قداش هذايا قلنا 1500 جيجا معناها الكل في الكل 2500 جيجا اوكتي. دونك 2500 جيجا اوكتي هو الفوليوم جروب نتاعنا. ودونك نجمو لهنا باغ اكزومبل نعطيوه 300 ميجا لهنا نعطيوه باغ اكزومبل 1 جيجا لهنا نعطيوه 2 جيجا اكسيتيرا. دونك فوالا ونجمو نزيدو ونقصو. دونك ورينا الحكايه هذه. والتي بي اللي عملناه المره اللي فاتت وان خدينا الفوليوم هذايا وفرمتناه ومونتيناه وحاطين عليه دي دوني وخدمناه اون ريد 1 ورينا وقتها نطيحوا ديسك من لي ديسك نتاع لي ريد 1 لي دوني يقعدوا موجودين جوسكيسي ما عندناش حتى مشكل كيكا ولا. طيب اللي ما قلته لكمش هو انه en fait on peut faire plus que ça. نجم نعملوا اكثر من هيك. par exemple نجم ناخذ لل V1 هذا نجم نانستالي عليه ان سيستم ديكسبلويتاسيون لهنا. دونك نجم نجي لهنا هيك نانستالي ان او اس لينكس ويندوز اللي تحب عليه. دونك هنا نجم نانستالي ان سيستم ديكسبلويتاسيون. بالطبيعه لازمني نستعمل سكون ابل دي زيبرفيزور معناها حاجه تشبه للفيرتوال بوكس ولا للفيم وير ونانستالي مون بروبر او اس ونجم نبوتي عليه ونخدم عليه. ودونك ما عندي حتى مشكل sans problème à ce niveau là. ok donc à ce niveau là نجم نستعمل ال V1 ولو حتى يكون ان فيشي معناها حتى اللوطه يكون ان فيشي ورديناه ديسك دور ومعناها عملنا الديمارش هذيك نجم نانستالي فيه لينكس ويندوز لو اس اللي تحب عليه. دونك نجم نعمله. دونك الفاز هذه نتاع الانستالاسيون دو لو اس باش نشوفوها في الكور نتاع السمستر الثاني ان شاء الله avec des TP على الفيرتواليزاسيون. دونك نقراو الفيرتواليزاسيون et on va essayer de voir ça في الكور نتاع الفيرتواليزاسيون و le cloud computing. Donc ce qu'on va faire aujourd'hui c'est حاجة تعرفوها وديما تستعملوا فيها في الفاك هي le partage d'un répertoire. ok مثلا باش ناخذوا ال V2 هذا. ok ناخذوا هذا. donc ناخذوا هذا par exemple. ok ce qu'on va faire avec celui-là donc هذا donc باش نخدموه en tant que partage de répertoire et de fichiers.
Donc هذايا باش نخدموه en tant que partage. Partage لشكون؟ Et ben l'ensemble de l'entreprise ou de l'ensemble de la société ou l'ensemble les utilisateurs de l'université. وانتم عندكم un exemple courant في الفات نتاعنا عندنا partage تتو كي نعملو démarrer ونعملو anti slash 10.10.200.10 slash شنو نحطو لنا؟ partage. Voilà نحطو slash partage. Et ben le partage هذا مخدوم على justement l'outil هذا اللي بنستخدمو عليه اليوم اللي هو c'est un service يتسمى Samba. Donc service يتسمى Samba. ما عندها حتى علاقة بالشطحة راهو. Donc Samba c'est un service Samba. الرول متاعو الأولاني عنده plusieurs rôles هو mais الرول الأولاني متاعو هو il partage les répertoires et les dossiers et les fichiers pour l'ensemble de la société ou de l'entreprise interne. Ok, نجم نحطوه par exemple في site serveur نحطوه كيما هيك نمانتيوه بالطريقة هذه اوكي ونجم ناخذوا LV2 par exemple وننستاليو عليه السيرفيس Samba هذا اللي حاجتنا به ونعملوا configuration convenablement et في الاخر en fait tout le monde pourra y accéder للبارتاج اللي عندنا اوكي بون مش بعيد برشا على البارتاج نتاع الويندوز عشان الناس اللي تخدم على الويندوز تعرفوا كيفاش تعملوا بارتاج على الويندوز ولا لا donc هنا par exemple إذا كان تاخذ un répertoire quelconque هنا en fait je vais prendre un répertoire quelconque allez هذا مش نسميه renommé RSI par exemple 21 donc là en fait ce que je vais faire tout simplement donc je vais cliquer نعمل clic droit و je vais partager الريبرتوار نتاعي donc يولي les ordinateurs en réseau local ينجموا يكسديو عليه sans problème كان juste مشكلة نستناو شوية اوكي باهي نرجعوا له وين حسنا غايبة اليوم اوكي bon on attend un petit peu voilà donc نعمل clic droit par exemple هنا si je suis bien donc dans propriété لهنا وتشوفوا لهنا عندكم كلمة بارتاج ريتها لهنا بارتاج ولا لا donc قاعدين تشوفوا الناس الكل اي مسيو بارتاج donc تعمل partager ok تعمل شكونهم les personnes qui vont partager مثلا tout le monde لهنا par exemple ajouter tout le monde ok نعمل partager voilà donc هنا je partage voilà يعطيني البارتاج نجم نمشي البارتاج avancé ولهنا en fait نقول نحب je limite les nombres d'utilisateurs simultanés معناها قداش من واحد يدخل en même temps 20 80 10 قداش من واحد يدخل en même temps على الريبرتوار هذاك لهنا نعطي les droits d'accès lire écrire lire برك par exemple حاجة كيما هكا voilà donc لهنا en fait لهنا سواء ندخل بالنود اللي تراو فيه لهنا سواء ندخل بالادريس اي بي donc بالادريس اي بي anti/rsi 21 كنعمل هيك كوبيي كنترول بي anti/ نجي لهنا هيك نعطي anti/. Alors le TP interne donc هذا voilà anti/. Desktop
grâce à l'adresse IP, hein. Ok. RSI 21. Voilà. Ok. Donc, j'ai le partage. Mais on va le faire sur Linux. Ok. Bon, généralement, dans une société, c'est rare on en fait un partage à la Windows. Ok. Généralement, les partages sont généralement à la Linux. Ok. Voilà, donc le TPM, c'est le service Samba qui va essayer de partager un répertoire quelconque pour tout le monde, tout simplement. Ok. Donc là, le TP, donc TP بعثهولكم. C'est bon, Nescol. عندكم TP Nescol. Ok. Alors, vous inquiétez pas, il est donc c'est pas grave. Hein. Donc voilà. Donc أول حاجة ديما نثبتوا اللي l'adresse IP نتاعنا موجودة. Donc IPA par exemple. Voilà, donc هذه الكارت ريزو نتاعي، هذه l'adresse IP نتاعي. اوكي، هذه donc voilà. ثاني حاجة نعمل ping 8.8. voilà سامحوني، نعمل ping 8.8.8 donc DNS نتاع جوجل. Alors pour voir si j'ai un problème de ping, donc مريقل هنا généralement il ping mais يرزين شوية mais il ping. معناها هنا en fait je peux aller sur internet sans problème. ok. شلون نقرا حبس؟ كيفاه؟ شلون نقرا حبس في بين؟ تبلوك. لحظة بركة نرجع نعاود. ok d'accord, voilà. C'est bon. C'est bon, Rita Weka, c'est bon. L'écran قدامكم مريقل. اي مريقل. Oui, monsieur. Voilà, donc le ping مشات مريقلة، ما عنديش حتى مشكل. Alors en fait, la première des choses, نعمل apt install ou la aptitude install ou la, ce que vous voulez. Le service en question, là هو اسمه Samba. Ok. Donc service نتاعنا اسمه Samba. Ok. Et il va donc installer le service en question. Ok. لهنا en fait اللي طلعوا بالكولور الحوايج امبورطون حطيتهم بالاحمر. اوكي. tout simplement. Voilà, donc لهنا après l'avoir installé ثم حاجة اسمها test param. هنا en fait يعطيك يقول لك البروتوكول اللي قاعد تخدم به البروتوكول SMB. الفيشي دو كونفيغوراسيون اللي لازمك تبدل فيها هي smb.conf etc samba smb.conf. اوكي. ويقول لك هواهم هذوما جينيرالمون هما لي غراند سيكسيون اللي مش ندخلوا ونبدلوا فيها الهوم والبرينتر فما واحده اخرى فما لي جلوبال ما نطلعهاليش. معناها لهنا en fait non seulement on peut partager des fichiers des répertoires mais on peut partager des imprimantes. partager imprimante باش مثلا واحد على ويندوز يعمل امبريسيون ابارتير دو لينكس. مثلا نحط درايفر دامبريسيون في لينكس وواحد يكونكتي عليك على اللينكس اون فادير اي ينجم يتعدى باللينكس اللي عندك parce qu'il est partagé ويمبريمي donc les documents تاعو. ok. Donc, كيما البارتاج دامبريمونت في الويندوز نجمو نعملو بارتاج دامبريمونت في لينكس. اوكي. باهي. دونك لهنا en fait généralement لو كان نحلو الفيشي نتاعنا فوالا باش نلقاو فيه فوالا اهو باش نلقاو فيه دي بارامتر جلوبو. اوكي. دونك مثلا التايم تاع
نتاع الفيشي دو لوج. شنو لي فيشي دو لوج؟ معناها وقت اللي الناس اللي قاعدة تكونكتي بار اكزومبل تنجم تعرف شكون الناس اللي قاعدة تكونكتي. تنجم بار اكزومبل تعمل مود باس باش الناس تاكسيدي بالمود باس. تنجم بار اكزومبل تتعدى ببروكسي. دونك يعني مازلنا ما نعرفوش معناها بروكسي، مي مثلا نتعدى بحاجة اسمها بروكسي باش نخلط البارتاج نتاعي. دونك هنا فما دي بارامتر جلوبو، دونك نجم اون لي كونفيغور. لهنا ان فيت بعد نهبطو اللوطة. لهنا on peut partager les home directory. شنو هما les home directory؟ هما les utilisateurs. donc نجم carrément je partage le répertoire نتاع l'utilisateur. مثلا osbox ولا حسنة ولا اي utilisateur نجم نبارتاجي الهوم نتاعو باش ينجم ياكسيديلو من اي بلاصة. ليدي وانه ياكسيديلو من اي بلاصة، ياكسيدي للهوم نتاعو للريبرتوار دو ترافاي نتاعو من اي بلاصة. اوكي. بالطبيعة لهنا ان فيت فما بارامتر اخر لازمنا نعملوه، الا هو donc pour l'instant je vais pas le faire. Lorsqu'on partage les home directory, généralement فما outil اخر نانستاليوه donc يتسمى active directory ولا LDAP حاجة كيما هيك. donc باش الريبرتوار اللي ناكسيديولو en mode graphique، ما ناكسيديوش en mode ligne de commande. في البارتي هذه فما لا بارتاج ولا لو بارتاج des imprimantes on va pas le faire. ok. احنا en fait on va laisser tomber tout ça, on va créer un répertoire quelconque et on va essayer d'y accéder tout simplement. باش نصنع répertoire. ok. والريبرتوار هذاك نحط فيه حاجات et نحاول en fait ناكسيدي له donc convenablement. اي نسمع فيك. الريبرتوار هذا اللي باش نصنعوه هو اللي باش نعملوا له بارتاج. صحيح، الريبرتوار هذا اللي باش نصنعوه هو اللي باش نعملوا له بارتاج. justement. D'ailleurs, on va le faire tout de suite. Déjà, فما برشا حكايات donc زايدين donc on va y accéder tout de suite. باهي. قلنا في تيست بارام عندي الفيشي هذا هو اللي حاجتي به. اوكي. نعمل كوبي. فوالا. انا نخدم مود روت، ما في بالكم الحكايه نخدم مود روت. الناس الاخرى تعرفوا حكايه السودو. دونك هذا سي ان ريبرتوار يا تاكسيديلو بالسودو يا تاكسيديلو اون مود روت كيما هكا. اوكي. باهي. parmi les choses هنا en fait فما برشا كلام مش باش نقعد نعلق عليه كل. mais parmi les choses par exemple le groupe de travail هنا work group مثلا نجم نردو هو. اوكي. الورك جروب هذا. اوكي. داير في الويندوز الورك جروب هذا موجود لهنا. لو كان نعمل في الويندوز عليه si je me rappelle bien نعمل تك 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 تك. voilà نمشي propriété home group. مسير نسمع فيك. شنو هي الورك جروب؟ باش نوريها لك جوستومون. نوريك اش معناها ورك جروب. مي في الويندوز قاعد نخمم وين نلقاه. تك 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 كونت utilisateur. تك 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 modifier le compte. Alors ça fait tellement un bail que je travaille pas sur Windows. Personnaliser. تك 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 تك. اصبروا عليها جست اصبروا عليها شوي. تك تك. يا الله يا الله يا الله. وين نلقاه نحب نبدل بيسي. برانسيب بيسي سي بون. برانسيب هنا
je suis bien sûr هناك مش في جيري في بروبريتي مش متأكد موجودة لهنا. donc paramètres avancés voilà paramètres avancés. donc لهنا نمشي paramètres avancés نمشي le nom de l'ordinateur نمشي لهنا le groupe de travail. شكون هو le groupe de travail لهنا؟ ترى في لهنا work group لهنا نجم نبدلها لهنا. donc يا ريت انا le groupe de travail work group نجم نردها home par exemple. اوكي ومن بعد en fait باش نوريكم الدومين. ايش معناها دومين؟ اوكي توا نحكيو على work group باسكو نخدمو احنا كيما نقولوا اون لوكال، مي كي نبداو في كادر نتاع انتربريز نوليو نخدمو في حاجه اسمها دومين، ولازمها كور كامل هذايا باش نفسركم اش معناها دومين واش معناها نون دو دومين وكيفاش الناس الكل تخدم تحت دومين. مي بور لانستون اون اي دونك تحت work group par défaut work group. اوكي دونك فوالا دونك لهنا تحب تخليها تحب تبدلها تردها وورم لا تحب عليه. دونك لهنا ان فيت ورك تحب تحطو بار اكزومبل ورك جروب نتاعنا هور، ولا تخلي بار ديفو ورك جروب. نهار اللي يبدا عندنا دومين شو اللي اسمه هيك الورك جروب نتاعنا مش اللي مثلا اسمه izkr.tl. دونك هذا الدومين نتاعنا. اوكي دونك لو جور اللي يبدا عندنا دومين جست اسمه يعني النون دو دومين مثلا izkr.tl نوليو الناس الكل نخدمو تحت izkr.tl. اوكي ومثلا الماشينه نتاعنا شو اللي اسمها مثلا ماشينه اسمها تولي اسمها مثلا pc1. سامحوني pc1 donc هناك فوالا. دونك اذا كانش نحكيو على ماشينه الماشينه تولي اسمها pc1.izkr.tl كيما هناك الماشينه pc2 pc3 pc4 اذا كان مثلا فهمت. دونك نوليو لي ماشين نتاعنا الكل تحت حاجه اسمها دومين. اوكي مي بون on n'en est pas là pour l'instant. خلينا في الورك جروب نتاعنا حتى لين نمشيو بشوي بشوي. باهي فما سيرفيس اسمه وينز كنا نخدمو بيه قبل تو ما عادش نخدمو بيه. الوينز ان فيت وقت لما كانش فما دي ان اس. تعرفوا شنو لو رول نتاع الدي ان اس ولا اسكو الناس كل تعرف لو رول نتاع الدي ان اس ولا نسأل فيكم شنو لو رول نتاع الدي ان اس؟ يا روميس وي مساء مش تعرف الرول نتاع الدي ان اس ولا لا؟ دونك الدي ان اس هي ادريس اي بي تعمل conversion نتاع une adresse IP le nom de domaine. exemple .5.3 هذه يقابلها مثلا يقابلها www.google.fr. donc DNS il va convertir les adresses IP en ce qu'on appelle des noms de domaine. ok donc les adresses IP نتاعنا donc يوليو sous forme d'un nom. ok ودونك شكون يعملهم الحكايه هذه؟ لي سيرفور دي ان اس. اوكي دونك اليوم الياهو والجوجل دونك لي سيت اللي تدخلوا عليهم الكل ماهم الا دي ادريس اي بي. وشكون يعمل كونفرسيون من الادريس اي بي للنون دو دومين؟ سو سون لي سيرفور دي ان اس. فوالا الوينس قبل كان موجود وقت لما كانش موجود الدي ان اس كنا عندنا فيشي. فيه الفيشي هذا فيه كيما هكا
مثلا نقولوا l'adresse هذه point 3 هذه بي سي 1 192.1.4 هذه مثلا بي سي 2 واضح؟ شبه دونك هيك هي en fait هذا دونك كان فما فيشي يعمل لا كوريسبوندونس ما بين لي زادريس اي بي و لي نون دو بي سي تو سامبلومون. فهمت؟ اليوم كيف يجي الدي ان اس ما عادش حاجتنا بالوينز. فهمت الحكايه توا ولا؟ دونك الوينز en fait c'est un service اللي يعمل reconnaissance نتاع لي نون دو ماشين au sein d'un réseau local. ينجموا يخدموا بيه في لي زونتربريز مي نجموا نستغناو عنه بويسكو عندنا دي ان اس. دونك ينجم يعرف بالماشينه حتى لبرا من الريزو لوكال. دونك هذا اش حبيت نقول لكم. باهي اون اوبلي حكايه الوينز هذه باش ما ندخلوش في تفاصيل ممله. باهي فما برشا حكايات برشا حكايات. دونك سكو جو في فير ريالمون سكو جو في فير باش نجي للاخر بالكل باش نجي للاخر بالكل. اوكي et je vais ajouter la chose suivante. ok نجي نعمل répertoire باش نسميه partage. اوكي alors شنو نقولوا البارتاج؟ نعملوا الكومنتير نتاعو نقولوا هذايا partage de fichiers avec les utilisateurs. هذا الكومنتير نتاعو نعطيه الشمان نتاعو واش نحطو. مثلا هذا مثلا باش نحطو تحت هوم لليانيا جو سي با اوس بوكس ولا تحت الي تحت شنو تحت امنتي. الي تحت امنتي بارتاج. فوالا دونك الاسم باش نسميه بارتاج. اوكي تحت امنتي بارتاج. اوكي من بعد دونك بالطبيعه نجي لتحته ونقول اسكو الناس الكل تنجم تدخل عليه. اسكو لي براوزابل اسكو الناس الكل تنجم تدخل عليه. هذاك اش معناها براوزابل. يس لو كان نحط نو حتى حد ما نجم يدخل عليه الريبرتوار هذا. اوكي donc browsable yes. اوكي داكور. اسكو شكون هما اللي عندهم الحق يدخلوا مثلا؟ اسكو لي فيزيتور هما لي فيزيتور اللي ماهمش دي زوتيليزاتور دو سيستيم معناها خاطي اوس بوكس خاطي روت خاطي حسنه عندي يعني. اسكو لي زوتيليزاتور اي اوتيليزاتور كان ينجم يدخل ايه ولا لا؟ قولوا يس بار اكزومبل. دونك انا حليت اللعب للناس الكل. اوكي بالطبيعه هنا ريد اونلي نجم نحط اذا كان نحط يس. اش معناها؟ معناها لي زوتيليزاتور يقراو اللي في وسط الريبرتوار بارتاج مي ما نجموش يعملوا كوبي عليه. اوكي ريد اونلي فقط. كيف نحط نو والموديفيكاسيون. اي دونك لهنا en fait كي نحط نو ils peuvent modifier. donc هنا ils ont le droit de modification. اوكي شقعد توقعد create par exemple masque. alors شو نقول له لهنا en fait نقول له لي ريبرتوار اللي مش تصنعهم من الداخل شنو هو الدروا نتاعهم. اوكي دونك لهنا اون برانسيب تحب 777 تحب 755 دونك لي دروا داكسي. دونك مثلا انا حطيت 755 وردوا بالكم لهنا اون فيت حطيت زيرو. هنا اون فيت حطيت زيرو ثم حاجه ما قريناهاش اللي هما لي دروا افونسي بخلاف الار دبليو اكس ار دبليو اكس فما حاجه اسمها لي دروا افونسي. دونك ما قريتها لكمش ولهنا اون فيت سي ان دروا اللي ان بو سبيسيال. اوكي دونك خاطي الار وخاطي الدبليو وخاطي الاكس. اوكي كيما الاس باغ اكزومبل
كيما تي par exemple وين نلقاوه خلينا نسوفغاردي هذا نوريكم وين نلقاوه دونك هنا نعمل يس اوكي سي بون دونك هذا ايش زدته دونك جوست زدت هذايا ونتفقد اللي عندي بارتاج تحت الامنتي اوكي par exemple لو كان نعمل ls-l/tmp باهي شوفوا دروا هذا rwx rw شنو لنا تي تي دونك تي هذا دروا جديد ما تعرفوش انتم صحيح ولا لو كان نعمل سلاش تي سي باس دبليو تي ولا شد حد سلاش اس بين اد يوزر اد وش دار alors no donc مثلا ناخذ لكم شنو كمان par exemple init اوكي لا سلاش تي سي شادو اوكي فما دروا اس فما حاجه اسمها اس لو جاتكم حاجه فيها اس جست نوريكم لي دروا هذوما لي دروا افونسي موجودين تحت اس بين الوغ نشوفوا حاجه فيها اس حاجه فيها اس ونجم نعمل فلتراج راهو نجم نعمل فلتراج ونلقاو لي دروا اللي فيهم اس ما نحبش نضيع برشا وقت جست باش نوريها لكم ني بلوس ني موان set id اوكي اوكي حاجه دروا اس كي تراو اس قولوا لي فوالا ريتوها هذه ولا اس ما حطش اكس حط اس قاعدين نشوفوا الناس كل ولا يا شباب ونش اي ماهيش اكس هذه سي اس دونك الاس والتي هذوما سو سون دي دروا بارتيكولي ماهيش الكور نتاعنا اليوم كان تحب نعملوا عليها كور سبيسيال دونك نقول لكم علاش تعاملوا لي دروا بارتيكولي كيما الاس وكيما التي اوكي اللي يحب يعمل ريشيرش وحده يعمل set uid par exemple les droits avancés set uid sticky alors t هي si je me rappelle bien les droits donc نجم يعمل ريشيرش وحده donc Google alors set uid ou sticky bit voilà set uid bit ok وفما sticky bit voilà sticky bit linux voilà donc كي تحط linux sticky bit ولا تحب تحط set uid par exemple يعطيك دي زيكزامبل ويقول لك علاش الاس وعلاش تي دونك فوالا واش معناها set uid واش معناها set gid هذوما سون لي دروا سبيسيو اوكي فوالا دونك لهنا فوالا اس لهنا ويقول لك علاش حطينا اس وعلاش حطينا تي اكسيتيرا دونك لهنا علاش حطينا تي باغ اكزومبل هنا اوكي دونك اللي يحب يعمل طلة فهمتني ولي دونك لي دروا افونسي سور لينكس عندك set uid وعندك sticky bit سافا مازلتوا عايشين اوكي يا شباب
Oui, ça va, monsieur. اي بس اذا ما عايشين. هاي به. Ok, d'accord. ما de temps en temps ما تحسونيش اللي نحكي بالشنورة. باهي. دونك نرجع خاطر de temps en temps هكاك كل مرة نحب نوريكم حويجات. نرجع للفيشي متاعي. زدت ريبرتوار. اوكي مش نزيد ريبرتوار. جيت اللوطة بالكل هنا وزدت فوالا البارتاج هذايا اللي هو ريبرتوار اسمه بارتاج. اوكي ريبرتوار مش نسميه بارتاج. راهو الاسم اللي تحطه لهنا لازمك تحطه لهنا، ما تنساوش الاسم اللي تحطه لهنا تحطه لهنا. اوكي انا تحطه لهنا هيك. باهي الو لو كان جاو نعملو تو ام ان تي عنديش بارتاج لهنا، ما عنديش. عندي بارتاج لهنا ليه ما عنديش؟ ما عنديش. ما عنديش. فوالا PWD فوالا دونك اوبليغاتوار يكون عندك دونك ان بارتاج سلاش ام ان تي بارتاج على خاطر البات اللي حطيته انت سلاش ام ان تي بارتاج. Mais il serait judicieux de mettre quelque chose ici. Par exemple, je تحبوا نحطوا لنا touch رميسة echo فيق يا رميسة اوكي نحط هذا فوالا. دونك هذا الفيشي نيميرو 1 اوكي. بون نحب نردو بالكولور. سامحوني لحظة مش نحب نردو بالكولور. علاش مش بالكولور؟ علاش مش بالكولور هذا؟ الأصل اكسبورت بالكولور. علاش؟ اوكي export less okay yes c'est bon. Mais voilà donc رميسة donc نعمل mkdir par exemple RSI 21 voilà donc عندي des données comme هيك. je peux mettre ce que je veux là par exemple نجم ندخل تحت RSI 21 ونصنع un fichier par exemple. tiens نعمل لك file 1 ds égale am count égale 300. okay. Voilà donc là en fait عندي un fichier qui fait 300 mégas. ok. Voilà donc حطيت حويجات دونك تحت بارتاج. دونك لو بوت نتاعنا لهنا توا هو انه هاللامنتي بارتاج هذا دونك يكسيديو عليه الناس الكل. هذا لو بوت نتاعنا. اوكي لو بوت نتاعنا هو انه يكسيديو عليه الناس الكل. اوكي به alors en fait نعملو IPA مثلا من هنا هيك نحب ندخل من الويندوز لهنا على البارتاج نتاعي. اوكي دونك نعمل IP الادريس نتاعي هي هذه. اوكي فوالا نجي نعمل انتي سلاش coller et anti slash partage. ok
Donc, voilà. Donc, là, en fait, يطلبني في login ou utilisateur. Donc, là, je vois bien اللي accède à le partage, mais en fait, يطلبني في login ou utilisateur. Est-ce que عندي login ou utilisateur أنا ولا ما عنديش؟ عندي login ou utilisateur ولا ما عنديش؟ كلام فيكم يا شباب. وي مسيو عندك لوجين ويوتيليزاتور. شنو هما؟ شنو هما لي لوجين واليوتيليزاتور هذوما؟ تحكي على هذا؟ تحكي على روت بار اكزومبل؟ اي مسيو باش نكسدي باش نشوف بيه شنو عندي. باهي لهنا اون فيت اول حاجه اللي ما لازمناش نعملوها هو انه تعطي للناس الاخرى لاكسي باللوجين والباسورد نتاعك. هذه حاجه ما تعملهاش. فهمتني ولا فهمتنيش؟ او مثلا تتصورني انا مش نعطي المود باس روت، ولا مثلا نعطي مود باس نتاعي اني ولا مود باس نتاع حسنه ولا حاجه، لا. اوكي دونك لهنا en fait ce que je fais، انتوما باش تدخلوا تثبتش باش تدخلوا وقت اللي تدخلوا بالفاك في الفاك على البارتاج، شنو اللوجين اللي تدخل بيه؟ شكون يثبت؟ اش حطيت لكم؟ اي حاجه اش حطيت؟ كيما الكود مسيو. مانيش نسمع فيكم، واحد بالواحد. شو كيما الكود معناها نكتب. اي اش حطيت انا؟ اي اش حطيت؟ شنو المود باس اللي حطيته؟ شنو اللوجين اللي حطيته؟ اسكو فو رابلي؟ صحيت ديمو، يعطيك الصحة، حطيت ديمو. تيا هات نعملوها الحكاية. دونك لهنا اون فيت عندي حاجة اسمها اس ام بي باسورد، دونك سامبا باسورد. دونك هذه تختلف بجملة على لي باسورد نتاع لي زوتيليزاتور ريال اللي موجودين لهنا. كي نعمل اس ام بي باسورد، اوكي، نصنع يوزر اسمه ديمو. يقول لي شنو هو المود باس نتاعو؟ نقول له ديمو. ديمو لهنا يقول لي فايل تو اد انتري فور يوزر ديمو. اوكي باهي هنا فيت علاش قال لي لا؟ دونك حسب ما فهمت l'utilisateur هذا il est pas un utilisateur qui existe parmi les utilisateurs du système. اوكي لازمني نصنع apparemment نصنع utilisateur اسمه ديمو. اوكي ومن بعد ما نصنع اليوتيليزاتور اللي اسمه ديمو دونك نجم نكسيدي عليه. فهمتوني ولا؟ دونك لنا في الفاز لنا لازمني نصنع utilisateur اللي هو utilisateur يولي utilisateur سيستم معنا موجود. اوكي ومن بعد نجمو نكسيديو عليه. Autrement dit, là, je vais faire la chose suivante. Par exemple, نعمل add user. ok démo. ولا نجم نعمل حتى user add démo. ok voilà user add démo. donc زدت l'utilisateur démo. ok ولا هنا نقول له démo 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 démo. voilà donc قبلها ولا نقبلهاش لهنا؟ تراو لهنا قبلها ولا ما قبلهاش؟ قبلها. علاش قبلها؟ على خاطر هو ولا utilisateur qui fait partie du système. اوكي هذاك علاش. دونك هنا كي نقولوا l'utilisateur هذايا زدته. اوكي وتوا نحبوا يكون ان utilisateur uniquement à Samba، معناها نعطيه باسورد
باش يكسيدي لسامبا. اوكي معناها البارتاج. ونجي لهنا نعمل ديمو ديمو ديمو. اوكي ولهنا en fait je vois اللي عندي رميسة وعندي لريسي 21 وعندي الفايل 1 وعندي برشا حكايات. الفايل 1 باش مش يتحل برانسيب الفيشي هذا. اوكي برانسيب في حتى شيء. باهي شامها فيه. فوالا دونك هنا en fait رميسة. باهي هات نعملو حاجة، هات نزيدو فيشي بار اكزومبل. تو انا في البارتاج باش نعمل نوفو. اوكي تكست. شو يقول لي؟ شو يقول لي لهنا؟ شكون يقرا لي يقول لي شو يقول لي لهنا؟ حبيت نعمل هيك راهو. شو يقول لي؟ دونك هنا ان فيت ما نجمش نزيد. بس ما نجمش نزيد خاطر مش عاطيك لاكسي ديجا هو. افكتيفمون كيفاش نصلحوها الحكايه هذه؟ كيفاش نصلحوها الحكايه هذه؟ دونك نحاولوا نصلحها. دونك باش نمشي نعمل هكا لا شوز سويفونت. وين الفيشي؟ فوالا. اوكي نمشيو لهنا. فوالا لهنا شعطيتو انا الماسك. شعطيتو 755 ولا اللي هو ار دبليو اكس البروبريتير ار تيري اكس ار تيري اكس. اوكي هاد نجرب نعطيه 777 ترى. اوكي الوغ بعد ما نعمل موديفيكاسيون واش لازمني نعمل ريديماراج نتاع السيرفيس سامبا. اوكي اوبليغاتوار نعمل سيرفيس سامبا ريديماراج. نسيب سيرفيس سامبا ريستارت. والا نعمل سلاش تي سي init.d. عندي سامبا. فوالا سامبا ريستارت. فوالا دونك لهنا en fait après كل موديفيكاسيون في الفيشي هذه ما تنساوهاش. كل موديفيكاسيون نعملها في الفيشي لازمك تعمل ريديماراج نتاع السيرفيس pour prendre en considération les modifications. اوكي طيب نجيو لهنا نحاول نصنع ريبرتوار ولا فيشي. دونك نعمل فايل. toujours pas. اوكي هنا en fait toujours pas. دونك حتى كي ندخل لهنا دونك toujours pas. نعاودو la chose suivante. دونك نعمل copier نعاود نعمل هيك. فوالا نعمل هيك. اوكي نعاودو toujours pas. الوغ شكون يعطينا بيست اخرى؟ شكون يعطينا بيست اخرى pour résoudre le problème؟ شكون عنده فكرة أخرى؟ هات نشوفو شنو المشكل هنا en fait. لو كان نعمل سلاش ام ان تي بارتاج نطلعو شوية هيك. البارتاج هذا il appartient à qui البارتاج هذا؟
على route, monsieur. Le route يعطيك الصحة. Donc لهنا en fait puisqu'il appartient à route c'est que عندي un problème déjà. أول حاجة عندي un problème. لازم en fait il n'appartient à personne. Généralement il n'appartient à personne. ولو كان تشوفوا التي بي هتلقاني عامل حاجة كيما هيك عامل shown. Je vais changer nobody pour le propriétaire. Donc nobody هات نعملها على مرتين باش تفهموا. Nobody partage. ok. Donc هنا البروبريتير ولا nobody ونعمل CHGRP. ok. كيف nobody. ok. partage. nobody partage. شنو مشكلتك؟ j'ai CH nobody no group. لا no group. عاد هنا nobody لهنا no group. no group لهنا pas de groupe. pas de propriétaire et pas de groupe. voilà هنا nobody و no group. ok. donc الكوموند هذه الأخرانية no group. طيب donc كيف عملت هيك déjà en fait j'appartiens plus à route. هات نشوفوا اسكو تحلت المشكلة ولا ما تحلتش. donc anti slash عندي الكولي. c'est pas ça. ok. ok. voilà. جيو لهنا هيك copier anti slash coller. مش عارف زادني هيك. voilà. نعملو partage. voilà. نجيو لهنا هيك نحاولو نصنعو حاجة. toujours pas. donc لهنا en fait toujours pas. ok. et pourtant donc لهنا en fait donc il appartient ni à un groupe ni donc le partage نتاعنا il appartient à personne et ما عندوش حتى groupe. ok. كيف يوصل البارتاج. donc هذوما donc c'est des معناها لو كان نعمل مكادير ref 2 on a toujours le même problème. c'est que là en fait j'utilise root pour créer les répertoires نتاعي. ok. en fait si vous voulez on va faire la chose suivante. étoile neo group étoile. voilà donc même هذوما donc بدلت لهم لو ما عادش il appartiennent à root. ok. نحب نوريكم comment résoudre des problèmes comme ça. voilà donc ref 2 دخلت ref 2. اسكو نجم نصنع حاجة في ref 2؟ non. non toujours pas. نجم نصنع حاجة لهنا toujours pas. voilà. باهي علاش بتيت فيها برشا الحكاية هذه؟ على خاطر هذه من أكثر المشاكل اللي تعرض الطلبة وهما لي بروبليم دو دروا. اوكي. دونك أكثر حاجة هي لي بروبليم دو دروا. دونك en fait علاش؟ على خاطر لو كان نجيو تشوفوا لهنا تلقاو البارتاج هذا لي دروا نتاعو لهنا 755. اش معناها؟ معناها لو بروبريتير نجم يكتب ويقرا ويكزيكوتي mais par contre tous les autres y compris les no group et les nobody donc ils ne peuvent que lire ou bien exécuter. ils n'ont pas les droits de lecture. لو كان توا نزيدو les droits de lecture لهنا d'écriture لهنا حتى يولي ينجم يقرا ويكتب ويعمل لي موديفيكاسيون.
لهنا الحكاية مرهونة في CH mode 777 partage tout simplement. دونك لهنا كي نعمل هيك وقت اللي نجيو لهنا هيك الأصل نجم نصنع دوسي نسميه اللي نحب عليه par exemple ياسمين. اوكي ونجم ندخل في وسط ياسمين نصنع اللي نحب عليه par exemple je sais pas donc ref 21 etc. ou donc نجم نصنع donc des fichiers donc voilà donc f1.txt etc. نجم نحل fichier ونكتب فيه اللي نحب. اوكي و je sauvegarde sans problème. اوكي دونك هنا en fait مرهونة في البارتاج نتاعي هذاك donc يكون accessible en lecture en écriture. اوكي دونك هنا مرهونة في حكاية كيما هيك. باهي ربما فما شكون يسألني يقول لي مسيو تو انت كي عملت هكا مالا الكرييت ماسك اللي عملتها بكريكاية شنو الرول نتاعها شنو الفونكسيوناليتي نتاعها. دونك هنا تلا جيت لهنا هكا ملوطة بالكل هذه اون فيت شنو الرول نتاعها شنو لوتيليتي نتاعها. اوكي اون فيت كرييت ماسك اش معناها معناها انت الريبرتوار اللي مش تصنعه الداخل مش عنده لي دروا 777 تو سامبلومون والا عنده لي دروا 755. اوكي ما يحكيش على البارتاج يحكي اللي في وسط البارتاج اللي مش تصنعه انت في وسط البارتاج il aura comme droit 755 tout simplement. اوكي ونجمو en fait نشوفوها الحكاية juste نشوفو les droits تراو par exemple on redémarre le service. ok tc init d samba start. voilà donc لهنا en fait لو كان نجي البارتاج نتاعي لهنا نصنع مثلا ريبرتوار اسمه نهى. دونك هذا الدروا نتاعو 755 وهذه ياسمين الدروا نتاعها 777. شكون قال باش نحلها en principe juste باش نشوفوا حكاية لي دروا نعملو ليكتور نعمل هكا ليكتور ريزو نعمل هكا دونك نقولو تيرميني. فوالا دونك عندي ليكتور ريزو جديد اون برانسيب باش يطلع لي لهنا. فوالا دونك هذا ليكتور ريزو. فوالا دونك لهنا فينالمون اللي حاجتي بيه وصلت له. دونك عندي بارتاج ناكسيدي عليه. اوكي البارتاج هذا دونك نجم نصنع فيه دي ريبرتوار دي دوسي وكل. وعلى فكره لو كان نمشي لكوتي لينكس لهنا وندخل تحت سلاش mnt partage دونك مش نلقى en fait نهى. voilà نهى elle a été créée avec 755. مش نلقى رميسة مش نلقى ياسمين. اوكي دونك هنا و c'est l'utilisateur démo دونك هو اللي يصنع دونك بالطبيعة les dossiers هذوما. اوكي باهي لهنا en fait donc je suis bien content على خاطر عندي un partage qui tourne نجم نحط فيه des fichiers des répertoires de la musique des vidéos نجم نحط فيها برشا حكايات. اوكي sauf que لهنا en fait البارتاج نتاعي صنعته ريبرتوار عادي ما صنعتوش على ريت. اوكي انا لهنا en fait اسكو عملت الحكايه هذه على ريت ما عملتهاش على ريت عاش قاعدين تبعوا فيا ولا لا. دونك اللي عملته لهنا الكل اللي عملته لا على ريت لا على LVM. vous êtes bien d'accord ولا